طيب ازيكم يا شباب، دي اخر محاضرة اخيرا. محاضرة 6 عن الابزوربشن. هي بصراحة معقدة شوية وفيها حاجات كتيرة ممكن تعتقد ان هي حفظ، بس احنا هنجيبها مش حفظ خالص، هتتفهم والله بسهولة. ماشي. طيب عشان الواحد يبقى فاهم برضه، انا عارف والله يعني احنا بنعمل رابط، بس الفكرة ان لازم دي تتفهم. انا شايف ان هي بصراحة لازم تتفهم. طيب اول واحدة اللي على اليمين دي هنتكلم فيها في الكربوهيدرات، وبعدين هنتكلم في البروتينز، وبعدين هنتكلم في الفاتس. طيب خلينا في الكربوهيدرات دلوقتي. طيب اول حاجه بيقول لك ان الكربوهيدرات، انت المفروض ان انت تبقى عارف ان الكربوهيدرات ليبيد سوليبل ولا ووتر سوليبل. لا ووتر سوليبل. يبقى الطبقه البامبي دي اللي احنا كنا عاملينها في المحاضره اللي فاتت، اللي هي عباره عن ميكوزا، هتعدي منها عادي، فانا مش هعملها لا هنا ولا في البروتين، لان هي اصلا كده كده انت هتعدي منها عادي، مش هتفرق معاك لانك ايه، ووتر سوليبل. طيب انت ووتر سوليبل، هنتكلم في اول حاجه ان انت كده كده عارف ان من البايو، او ممكن مش عارف، المهم ان الكربوهيدرات بيحصل لها ابزوربشن عن طريق ان هي تبقى ايه، مونوساكرايدز بس. دايساكرايدز بوليساكرايدز لا، لازم تبقى مونوساكرايد، لازم تتكسر على الاخر عشان تقدر تدخل. ماشي. فاحنا نفترض ان الجزيء البنفسجي ده هو المونوساكرايد. هنا ده هنا ده جلوكوز مثلا، وده جلاكتوز. بيدخلوا ازاي؟ بيدخلوا عن طريق، انت عارف ان هم ايه، ووتر سوليبل صح، فعدوا من دي عادي، بس مش هيعدوا من الخليه عادي، لازم يبقى في ترانسبورت ليهم عن طريق بروتين، لان هم ايه، ووتر سوليبل، مش هيعدوا من الخليه. اي حاجه تعدي من الخليه على طول لازم تبقى ايه، ليبيد سوليبل او جزيء صغير جدا. طيب هيعدي عن طريق التشانل دي. التشانل دي اسمها كود ترانسبورت. كود ترانسبورت عن طريق ان بيدخل معاها ان ايه، او بصراحه العكس اللي بيحصل، لان هي اصلا بيدخل كده لجوه الخليه تبع الكونسنتريشن جريدينت بتاعه. هو اصلا بيدخل كده تبع الكونسنتريشن جريدينت، وهو داخل بيقول لمين، للجلوكوز والجلاكتوز تعالوا معايا في طريق، فيدخلهم مع ايه، الخليه. ماشي كده، بسميه كون ترانسبورت عن طريق الايه، الصوديوم ايون. تمام. طب هما دخلوا جوه خلاص اهو. حلو. طيب ده ايه ده الفركتوز. الفركتوز مش بيدخل عن طريق الكو ترانسبورت ده، لا، بيدخل عن طريق فاسيليتيتد ديفيوجن، بيديفيوز جواها بس عن طريق برضو ايه، بروتين. يبقى البروتوني ده فاسيليتيتد ديفيوجن. تعرف ان اللبني ده دايما هيبقى ايه، هنا كله هيبقى عباره عن كو ترانسبورت. ماشي. البروتوني ايه، فاسيليتيتد ديفيوجن. فالفركتوز بيدخل عن طريق ايه، فاسيليتيتد ديفيوجن. بس الفكره ان هو بيدخل عن طريق الكونسنتريشن بتاع الجريدينت بتاعه، يعني لو هو بره الخليه كتير قوي وجوه الخليه قليل هيدخل عادي. عشان كده انت ممكن تاكل فاكهه كتير وما تحسش ان انت تخنت. ليه؟ لان لو انت اكلت فاكهه كتير وبعدين الفركتوز بقى جوه الخليه كتير، اي فركتوز زياده انت هتاكله مش هيحصل له امتصاص، مش هيدخل، لانه اصلا جوه الخليه كتير، لانه بيدخل عن طريق ايه، فاسيليتيتد ديفيوجن. فاسيليتيتد ديفيوجن بيبقى داون الكونسنتريشن جريدينت. اما اللبني ده اللي هو كو ترانسبورت ممكن داون وممكن عكس كونسنتريشن جريدينت. حلو. يبقى انت كده عرفت ان اول حاجه الكربوهيدرات لازم تتكسر على الاخر تبقى مونوساكرايد عشان يحصل لها ابزوربشن. الجلوكوز والجلاكتوز بيدخلوا عن طريق كون ترانسبورت مع الان ايه في نفس الناحيه. ماشي. اما الفركتوز بيدخل في فاسيليتيتد ديفيوجن ولازم يمشي على حسب الكونسنتريشن جريدينت بتاعه. طيب احنا كده دخلنا جوه الخليه، عايزين نروح للبلاد. نروح للبلاد ازاي؟ عن طريق فاسيليتيتد ديفيوجن برضو. لا اي واحد من الثلاثه بقى بيروح عادي للبلاد بالفاسيليتيتد ديفيوجن. حلو. طيب كده ده الكربوهيدرات. تمام. طيب ندخل على البروتين. البروتين مش زي الكربوهيدرات. الكربوهيدرات قلنا انه عشان يحصل له امتصاص لازم يبقى مونوساكرايد، لازم يبقى يتكسر على الاخر. البروتين لا، انا ممكن يحصل لي ابزوربشن لو انا واحد امينو اسيد بس، او اثنين مربوطين في بعض اللي احنا بنقول عليه داي بيبتايد، او ثلاثه مربوطين في بعض ده اللي بنقول عليه تراي بيبتايدز. يبقى البروتين بتدخل عن طريق ان هي تبقى ثلاث حاجات، يا اما امينو اسيد عادي، يا اما داي بيبتايد، يا اما تراي بيبتايد. طيب ادى امينو اسيد، ده التراي بيبتايد، ده الداي بيبتايد. تمام. طيب هنا احنا قلنا اللبني ده هيبقى ايه، هيبقى كو ترانسبورت. يبقى في هنا كو ترانسبورت وهنا كو ترانسبورت اكبر شويه. حلو. طيب الكو ترانسبورت الصغير هيعدي الامينو اسيد، فالامينو اسيد يعدي عادي بكو ترانسبورت مع الصوديوم برده زي بالظبط المونوساكرايدز، زي الجلوكوز والجلاكتوز. حلو. يبقى هيدخل ازاي هنا ويدخل جوه الخليه عادي جدا، صح؟ طيب التراي بيبتايد والداي بيبتايد هيدخلوا بكو ترانسبورت برده بس مع ايون هيدروجين مش ايون صوديوم. هيدخلوا مع مين؟ هيدروجين. طيب يبقى الصوديوم عشان واحد مش هو امينو اسيد واحد، طيب زي المونوساكرايد اللي هو الواحد. اما الترايبيبتايد دايبيبتايد لا، دول اكتر فيدخلوا مع هيدروجين. حلو. طيب دخلوا خلاص جوه. عشان تبقى عارف الفاسيليتيتد ديفيوجن ده كله بيبقى الحاجات الصغيره، فهنا ممكن اعمل فاسيليتيتد ديفيوجن لمين؟ للامينو اسيد، احركه ما بين الخلايا او ادخله للدم عادي لانه ايه، صغير. طب الترايبيبتايد دايبيبتايد ده تفتكر ان المولكيول دي الكبيره دي تقدر تخش من هنا؟ لا ما تقدرش. فهعمل لها ايه، يجي حاجه اسمها بروتيز او اسمه اسف معلش سيتوبلازميك بيبتيديز. هيعمل ايه، هيهيدرولايز الروابط بتاعه الامينو اسيد دي، فيكسر لي دي ويكسر لي دي ويكسر لي دي ويكسر لي دي، فيرجعه لي تاني لايه، لامينو اسيدز واحده بس. يبقى انا كده بعد ما دخلت، هو ينفع يدخل 3 وينفع يدخل 2، بس عشان يتنقل الدم او يتنقل الخلايا اللي جنبه لا، انا هكسره للاخر تاني. حلو. يبقى اي حاجه تتنقل للخلايا اللي جنبها لازم تبقى متكسره، او الجلوكوز اهو او الجلاكتوز اتنقل عادي، والفركتوز برضه. هنا لازم اكسر الدايبيبتايد والترايبيبتايد عشان يعدي للدم او يعدي للخلايا عن طريق مين، عن طريق الايه، السيتوبلازميك بيبتيديز. ده هيروح يكسر ده يضربه ويكسر ده يضربه ويحوله لي الامينو اسيد عشان ينفع يدخل تاني يعدي الخلايا اللي جنبه او ينزل الدم. حلو. ده البروتين ترانسبورت.
طيب اخر حاجه عندي في الابزوربشن وهي ايه؟ الفاتس عشان يحصل لها ابزوربشن انت عارف ان الفات اولا بالبايل والكلام ده اللي قلناه في المحاضره اللي فاتت، فهي دي المثل اهي، كان اسمها ايه؟ مثل، ايوه المثل اهي. طيب متحوطه بمين؟ متحوطه بالبايل وجوه مين؟ الفاتس. عشان تدخل، عشان يعدي من الطبقه دي. طب احنا ليه ما رسمناهاش؟ احنا قلنا عشان دول كلهم ووتر سوليبل فبيدخلوا منها عادي، فانا مش كاتبها. لكن هنا انت محتاج تحطها عشان تبين لي ان الفات عشان يعدي منها كان لازم يتحط في مثل عن طريق مين؟ البايل. حلو، ده جوه الترايجليسيرايد والكوليسترول مش عارف ايه، كل الحاجات دي متكسره بعد الامبولسيفيكيشن بتاعها. اول ما يوصل هنا هيتحد مع السيل ممبرين ويدخل عادي شوف هنا ريسبتور وهنا ريسبتور وهنا ريسبتور، هنا مفيش ريسبتور. ليه؟ لان الفات بيديفيوز عادي من السيل ممبرين، عشان السيل ممبرين لايبوفيليك يعني ليبيد سوليبل وده ليبيد سوليبل فبيعدي منه عادي. طيب ده كل حاجه في الفاتس الا الجليسرول. ليه؟ لان الجليسرول لايبوفيليك. حلو، يعني هيعدي من هنا من غير المثل، هيعدي اهو، هيعدي حتى من اللايبوفيليك دي كلها من غير المثل. بس لما يجي هنا يحتاج بقى مين؟ هيحتاج ايه؟ هيحتاج تشانل عشان يعدي منها بروتين، لانه مش هينفع يعدي ديفيوز عادي من السيل ممبرين، لان هو ايه؟ قلنا له انه ووتر سوليبل، فهيعدي من التشانل. بس ما ذكرش التشانل دي بقى الكو ترانسبورت بتاعها هيدروجين ولا صوديوم ولا ايه، لا هو قال هيعدي منها بس. طيب احنا كده دخلنا الفاتس جوه الخليه، صح؟ الفاتس جوه الخليه يحصل لها ري استرفيكيشن تاني، تتجمع بعضها تاني وتكون لي موليكيول كبير من الفات. وبعدين موليكيول كبير الفات ده هيحصل له ايه؟ هيحصل له ان هو هيتحوط بايبوبروتين. ايبوبروتين ده هيحوطه عشان يعرف يطلع للدم، لانه عشان يطلع للدم الدم اصلا ووتر سوليبل، كل الحاجات دي طلعت للدم على طول. ليه؟ البروتين والكربوهيدرات، لان الدم ووتر سوليبل وهم ووتر سوليبل فبيمشوا مع بعض عادي. اما الفات مش هينفع، لازم احوطه ببروتين عشان يبقى ووتر سوليبل ويطلع للدم. المهم ان وانا بحوطه ببروتين بحط عليه حاجه ثانيه اسمها ايبوبروتين بي. ماشي، ايه لازمه الايبوبروتين بي ده؟ الايبوبروتين بي ده هو اللي بيخلي الايبولايبوبروتين اللي اتكون ده يطلع بره الخليه بقى وخلاص، يروح للدم او يروح زي ما الحته اللي هو رايح. يبقى انا اول حاجه الفات دخل، بعدين هو كان متكسر، عملت له استرفيكيشن وحوطته بايبوبروتين ولزقت فيه ايبوبروتين بي، وبعد كده بقى اطلعه. بس لما اجي اطلعه الموليكيول ده كبير اكبر من كل الحاجات دي، عشان يطلع للدم مش هينفع، فباخد شانل كبيره قوي كده واطلعه لمين؟ للليمف. ومن الليمف يفضل ماشي لحد ما يوصل للثوراسيك داكت وبعدها يصب بقى في الدم ويدخل الدم عادي. يبقى الفات بيطلع للفين؟ للليمف، مش زي بقيه الحاجات بتطلع هنا. كده احنا خلصنا الابزوربشن بتاع الثلاثه دول، هنقرا دلوقتي بسرعه وهتلاقيك فاهم كل حاجه زي ما هي. يلا نعيد اللي احنا قلناه بقى بسرعه. طيب بيقول لك اهو الابزوربشن كربوهيدرات اونلي از ايه؟ مونوساكرايد هي اللي ابزورب، صح؟ معلش كربوهيدرات سيرفيس دايجست جلوكوز جلاكتوز فراكتوز اللي هم المونوساكرايدز باي بانكرياتيك وانتستينال انزيمز. الجلوكوز والجلاكتوز ترانسبورتد انتستينال لومن باي مين؟ باي صوديوم ديبندنت كو ترانسبورت. طب الفركتوز لا، فاسيليتيتد ديفيوجن زي ما قلنا، وما ينفعش يتحرك عكس الكونسنتريشن جريدينت. اما دول عادي ماشي، مهما اكلت سكر هيحصل له ابزوربشن برضه، تمام؟ طيب اللي هو الجلوكوز والجلاكتوز. طيب ار ترانسبورتد فروم ذا انتستينال لومن انتو ذا سيلز باي ايه؟ ديبندنت كو ترانسبورت. وبعد كده الترانسبورتد فروم سيل تو بلاد باي فاسيليتيتد ديفيوجن عادي زي ما احنا ورينا هنا اهو. مش الفاسيليتيتد ديفيوجن عادي اي مونوساكرايد، سواء فركتوز سواء جلوكوز سواء جلاكتوز، ماشي؟ طيب لاكتوز انتوليرنس، يعني ايه لاكتوز انتوليرنس؟ ودي حته كلينيكال فبتيجي كتير في الامتحانات. ابسنس اوف براش بوردر لاكتيز. هنا ما رسمش براش بوردر عشان كنت مكسل، بس في هنا مايكروفيلاي كتير بيبقى عليها حاجه اسمها لاكتيز. اللاكتيز ده بيكسر اللاكتوز، ماشي؟ لما ما يبقاش موجود لاكتيز، اللاكتوز هيفضل موجود، واللاكتوز لما يفضل موجود بيعمل ايه؟ هو انا مفيش لاكتيز فمش هقدر احول اللاكتوز لجلوكوز وجلاكتوز، فبيفضل زي ما هو ايه؟ لاكتوز، مش بيتحول لجلوكوز ولا جلاكتوز. فاللاكتوز مع الميه هيحصل له فيرمنتيشن، والفيرمنتيشن بتاعه ده هيعمل لي اوزموتيك دايريا. ليه؟ لانه هيشد الووتر كتير ناحيته، فالووتر دي تتجمع في الانتستين وتعمل لي ايه؟ دايريا. يبقى ده اللاكتوز انتوليرنس، هو الابيليتي ان انت تعمل هيدرولايز لللاكتوز عشان انت ما عندكش لاكتيز، ماشي؟ عشان كده يبقى عندك يقول لك انا عندي حساسيه من الالبان والديري برودكتس والحاجات دي. طيب absorption of proteins، قلنا digestive proteins can be absorbed as dipeptide والترايبيبتايد او فيو امينو اسيد، عكس مين؟ الكربوهيدرات لازم مونوساكرايد، هنا لا. طيب الفري امينو اسيد هيدخل بطريقه، والدايبيبتايد والترايبيبتايد هم اكبر فيدخلوا بطريقه ثانيه. طيب الفري امينو اسيد هيدخل هو الصغير زي المونوساكرايد، يبقى يدخل مع ان ايه برضه؟ الديبندنت كو ترانسبورت لايك جلوكوز وجلاكتوز. الامينو اسيد ترانسبورت فروم سيل تو سيل باي فاسيليتيتد ديفيوجن، كله شوف اي حاجه صغيره فاسيليتيتد ديفيوجن من سيل لسيل، ماشي؟ طيب بعد كده الدايبيبتايد والترايبيبتايد هيدخلوا من التشانل الكبير مع مين؟ مع الهيدروجين، بيدخلوا برضه سيم ميكانيزم عادي بس مع هيدروجين، تمام؟ افتر دايبيبتايد ترانسبورت انتستين لازم يحصل لهم تكسير عشان يتحركوا للدم او يتحركوا للسيلز اللي حواليهم. عن طريق مين؟ عن طريق السيتوبلازميك بيبتيديز، هيعمل لهم هيدرولايز وبعد كده يتحولوا لامينو اسيدز عادي الترايبيبتايد والدايبيبتايد، وبعد كده يدخلوا بقى يروحوا اي حته، سواء عايز يروح البلد او سواء عايز يروح من فروم سيل تو سيل، ماشي؟ برضه مين؟ فاسيليتيتد ديفيوجن. فاسيليتيتد ديفيوجن يعني ايه؟ يعني ديفيوجن هو بيتحرك عادي من غير ما اي طاقه بتسحب منه، مفيش اي تي بي بيشتغل، بس فاسيليتيتد يعني عن طريق بروتين. ليه عن طريق بروتين؟ لان اصلا السيل ممبرين قلنا ان هو ليبيد سوليبل، لازم يبقى بروتين يعدي الحاجات دي اللي هي الكاربز والبروتينز عشان هم برضه ايه؟ ووتر سوليبل. طيب ابزوربشن فلويد عن طريق مين؟ المثل اللي عملها مين؟ البايل. products level digestion to contact with مين؟ absorbed the surface of intestinal cells. الفاتي اسيد والمونوجليسرايد والكوليسترول بيديفيوز مش محتاجين ايه؟
مش محتاجين فاسيليتيتد حتى، لا ده ديفيوجن على طول، لان مفيش بروتين، ده هم بيدخلوا على طول من السيل ممبرين لان هم ليبيد سوليبل زي السيل ممبرين اكروس ذا لومينال ممبرين انتو سيل. جليسترول بس هيدروفيليك، فعشان كده كان مش موجود في المثل، وكان بيعدي طبقه الميوكاس عادي من غير ما تمسكه فوق يعني، وبعد كده بيدخل من تشانل، مش بيدخل بايه بالديفيوجن. فلو جاب لك في الامتحان يقول لك كل دول بيدخلوا بالديفيوجن في اللومينال ممبرين الا مين؟ الا الجليسترول. ليه؟ لانه هيدروفيليك، ما يعديش من الليبيد سوليبل ممبرين بتاع الخليه. تمام. طيب انت انتستينال سيلز برودكتس اوف ليبيد دايجيشن ار ري استرفايد زي ما قلنا، وبعد كده هيتحوطوا بايبو بروتين يعملوا لي الكايلو مايكرون اللي هيدخلوا للدم. اللاك اوف ايبو بروتين بي مش هيحصل ترانسبورت للكايلو مايكرونز او اوت اوف انتستينال سيلز، هو اللي كان بيخليها تقدر تخرج بره. طب احنا قلنا ان هم كبار صح؟ او هم بيخرجوا باكسوسايتوزس بيكوز كايلو مايكرونز ار تو لارج تو انتر كابيلاريز، فبيروحوا للليمف وبعد كده يروحوا للبلاد ستريم في ايه؟ ثوراسيك دكت. كل ده اللي احنا قلناه. طيب مال ابزوربشن اوف ليبيدز، امتى يحصل مال ابزوربشن اوف ليبيد؟ قلنا في المحاضره اللي فاتت حاجتين، قلنا الالير ريزكشن عشان هو الاليوم كان مسؤول عن الري ابزوربشن اوف البايل، واوبستراكتيف جوندس عشان في حاجه اصلا موقفه البايل انه ينزل تحت. طب البنكرياتيك ديزيز، بنكرياتايتس، اي حاجه بتمنع البايل اصلا برضو انه يوصل للدودرم، كل الكلام ده يعمل ايه؟ ستياتوريه. لان او برضو البنكرياتيك اصلا، البنكرياس هو اصلا مسؤول عن هضم الليبيدز، لو هو مش موجود مفيش بنكرياتيك لايبيز، الليبيدز مش هتتكسر، تفضل موجوده وتنزل ايه في الفيسز وتبقى عامله لي ايه؟ ستياتوريه. تمام كده احنا خلصنا اول جزء، لسه جزء بسيط هنقوله يعني. طيب ده الجزء الثاني من المحاضره، absorption and secretion of electrolytes و H2O. طيب احنا قلنا اي حاجه تعدي من السيل ممبرين لازم تبقى ايه؟ لازم تبقى ليبيد سوليبل، يا اما هتعدي فاسيليتيد ديفيوجن لو هي ايه؟ لو هي صغيره ووتر سوليبل. طب تعدي امتى من شانل؟ لو هي ماشيه عكس الكونسنتريشن جريدينت بتاعها، او هي حاجه كبيره. حلو. طيب ماشي يلا. electrolytes and water may cross intestinal epithelial cells by either cellular or paracellular. يعني دي سيل اهي ودي سيل اهي ودي سيل اهي، ممكن يا اما يدخل باراسيلولر ما بينهم، يا اما جوه السيل ذات نفسها عادي ويعدي عادي. ليه يا عم انت مش قلت لي ان لازم يبقى ليبيد سوليبل؟ لا، ما هو يا اما ووتر عشان بيعدي بسرعه ان هو جزيء صغير، يا اما الكترولايت لان الالكترولايت فيها صوديوم وبوتاسيوم والكلام ده، دي حاجات صغيره جدا بتعدي بسرعه عادي، مالهاش علاقه بالبروتين والكربوهيدرات والحاجات الكبيره دي حاجات صغيره بتعدي عادي. ماشي. طيب الابزوربشن اوف ايه؟ اوف NaCl او الكلوريد الصوديوم. طيب الصوديوم moves into the intestinal cells across the luminal membrane and down its electrochemical gradient. ايوه احنا كنا قلنا فوق ايه؟ قلنا ان الصوديوم هو داخل اصلا مع الكونسنتريشن جريدينت بتاعه، وعشان كده كان بيدخل معاه، بياخد في ايده وهو داخل الكربوهيدرات اللي هو المونوساكرايدز، وبياخد في ايده برده وهو داخل مين؟ الامينو اسيدز وهو داخل. تمام. يبقى هيكتبها لك هنا على فكره، بص اهو باي فولوينج ميكانيزم ان ذا سمول انتستين الصوديوم وجلوكوز ترانسبورت، وصوديوم وامينو اسيد كوترانسبورت، كل الكلام ده اللي احنا قلناه فوق. الصوديوم وهيدروجين اكسشينج ميكانيزم ار موست امبورتنت. يبقى الصوديوم دخل عن طريق الصوديوم جلوكوز وعن طريق الصوديوم والامينو اسيد، ده اللي احنا اصلا قلناه فوق، هي مش حاجه حفظ ولا حاجه. طيب الصوديوم وهيدروجين اكسشينج ميكانيزم ار موست امبورتنت، يبقى مين موست امبورتنت؟ الصوديوم والهيدروجين اكسشينج يعني. طيب انت كولون باسيف ديفيوجن، بيعمل باسيف ديفيوجن، بيدخل على طول من ال اسمه ايه؟ السيل ممبرين. طيب فيا ايه؟ صوديوم شانلز از موست امبورتنت. يبقى اكتر حاجه بتحصل في الكولون ان هو بيدخل عن طريق مين؟ عن طريق الشانلز بتاعته عادي، ديفيوجن من السيل ممبرين. طيب الصوديوم شانلز اوف ذا كولون ار سيميلر تو ذوز ان ذا رينال ديستال تيبيولز. لما تبقى سيميلر تو ذوز ان ذا رينال ديستال تيبيولز يبقى اعرف على طول ان الصوديوم ده هياثر عليه مين؟ الالدوستيرون. تمام. وهياثر على البوتاسيوم برضه هنقوله دلوقتي. طيب صوديوم از بومبد اوت اوف ذا سيل اجينست اتس كلير الكتروكيميكال جريدينت. امتى احنا بنعرف ان الصوديوم بيطلع بره الخليه؟ في حاله واحده او هو اكتر من حاله، بس اللي احنا فاميليار معاها اكتر حاجه ايه؟ الصوديوم بوتاسيوم بومب بتاعه الكونتراكشن ان ذا بيزولاترال ميمبرينز. يبقى بيطلع ازاي؟ عن طريق بيزولاترال ميمبرين بالصوديوم بوتاسيوم بومب. ده بيدخل ازاي؟ بيدخل في سمول انتستين عن طريق انه بيدخل مع الجلوكوز او امينو اسيد او مع الهيدروجين. ده بيدخل ازاي في الكولون؟ عن طريق بيباسيف ديفيوجن على طول من ان اتش شانلز بتاعته. طيب في الكولون بيستيميليتد برضه باي مين؟ باي الالدوستيرون. طيب الكلور ابزوربشن اكمبانيز الصوديوم ابزوربشن ثرو اوت ذا جي. اي صوديوم داخل بيدخل مع كلور. حلو. عشان كده لو تفتكر في السليفري جلاند كان دايما يقول لك الصوديوم قليل والكلور قليل، فاهم؟ ايه الصوديوم قليل والكلور قليل وهكذا. ليه؟ لان هو دايما بيأكمباني الصوديوم في الابزوربشن بتاعه. تمام. طيب ابزوربشن اوف مين؟ اوف او سكريشن اوف البوتاسيوم. طيب دايتري بوتاسيوم از ابزوربد ان سمول انتستين باي باسيف ديفيوجن باراسيلولار، بس مش بيدخل جوه الخليه. يعني الخليه اهي، الخلايا اهي، هو بيعدي ما بينهم، ما بيدخلش من جواهم. مين اللي بيعدي من جواهم؟ الالكترولايتس الثانيه والاتش 2 او. ماشي. مش الالكترولايت دي كلها ماشي الا البوتاسيوم. حلو. طيب potassium is actively secreted in the colon by a mechanism similar to مين؟ similar to that in the renal distal tubules. برضه ليه؟ لان احنا قلنا في الكولون بيأثر على الصوديوم والبوتاسيوم، هيبقى مين؟ الالدوستيرون اهو الديستال تيبيول الدوستيرون. يبقى كده احنا عارفين مكانين بيأثر عليهم الالدوستيرون، الكولون ماشي والرينال ديستال تيبيولز. والمحاضره في محاضرات في اللي فاتت قلنا مكان ثالث لو تعرف بقى افتكره. طيب in diarrhea excessive loss of potassium in diarrheal fluid causes ايه؟ هايبوكاليميا. ليه بيكوز هايبوكاليميا؟ هتجيبها من تحت اول. بص فيبر كوليرا، ماشي، هي مسمينها كوليرا برضه عشان ليها علاقه بمين؟ بالكلور.
هتعرف ليه. كوز دايريا باي ستيميوليتنج كلور سكريشن، هي بتروح للانتستينال ممبرين وتفرز توكسينز. التوكسينز دي بتدرين، بتاخد الكلور من الانتستينال ممبرين، واحنا عارفين ان الكلور قلنا فوق ان بيصاحبه اي حاجه او كلور ابزوربشن اكمز مين؟ صوديوم ابزوربشن. يبقى لما يحصل سكريشن للكلور يحصل سكريشن لمين؟ للصوديوم برضه. يبقى انا كده استنفذت من البلود ومن الانتستينال سيلز الصوديوم بتاعها والكلور بتاعها، ما عادلهاش يا عيني غير مين؟ غير البوتاسيوم. هناخده برضه ازاي؟ اكسسيف لوس اوف بوتاسيوم دايريا فلويد كوزز هايبوكاليميا. هقول لك ازاي. بص، مش هي بتاخد كلور؟ طيب الكلور ده بياخد معاه صوديوم صح؟ الصوديوم هو نازل وهو رايح، اي صوديوم، اي حركه للصوديوم، كنت قلت لك قبل، مش عارف كنت قلت مين، المهم يعني ان اي حركه للصوديوم بره الدم بيصاحبها ووتر، وجوه الدم يصاحبها ووتر. عشان كده لما كنا بنعمل بالالدوستيرون كنت بقول لك ان هو بيزود ضغط الدم. ليه؟ لان هو بيسحب الصوديوم من الادرينال ديستال تيوبيولز فيسحب معاها ووتر برضه. طب وهو نازل لللومن من البلاد برضه هياخد معاه ووتر. طب لما ياخد ووتر كتيره من الخليه يبقى الووتر فيها قليله، فلازم برضه تقلل من كميه الالكترولايتس اللي فيها فتطلع بوتاسيوم برضه. يبقى انا كده الفيبريكولير شالت من الخليه ايه ومن الدم ايه؟ شالت منه صوديوم وكلور وبوتاسيوم ووتر، فكل ده ينزل في الانتستين يعمل ايه؟ يعمل لي دايريا، بنسميها ساعتها ايه؟ ووتري دايريا. ماشي؟ يبقى نقول تاني ان دايريا اكسسيف لوس اوف بوتاسيوم ان دايريا الفلويد كوزز ايه؟ هايبوكاليميا. هيعمل لي هايبوكاليميا انا خدت بوتاسيوم كتير من الدم. كلور از اولسو سكريتد ان intestinal lumen fluid by passively by sodium برضه. فيبريكولير هي بتعمل كل الكلام ده. تمام؟ طيب اخر حاجه ليفر فيسيولوجي، قلنا البايل فورميشن في المحاضره اللي فاتت. بالروبين دي خدناها السنه اللي فاتت. هيموجلوبين از ديجريدد تو بالروبين باي مين؟ ريتيكولو اندوثيليال سيلز في الاسبلين وفي اماكن ثانيه زي البون مارو. طيب بالروبين از كاريد انت سيركيوليشن باوند تو مين؟ تو البومين، عشان هو مش عارف يتحرك في الدم لوحده، بس هو ما يقدرش ينزل لليورين. ليه؟ لانه لسه مش كونجوجيتد. هيروح للليفر يعمل له كونجوجيشن باي جلوكورونيك اسيد، وبعد كده ينفع يتعمل له اكسجيشن في اليورين عادي. من ساعتها ينزل في البايل، ومن الليفر والبايل يروح 4 اماكن، يا اما او سكريتد انتو بايل من الليفر، او سكريتد في اليورين، او يرجع تاني الليفر، او يروح للفيسز. يبقى هو يا اما يروح للفيسز، يا يروح لليورين، يا يروح للبايل، يا يروح للليفر. وكده خلصت الايه؟ الموضوع بتاع مين؟ بتاع البايل، بتاع البيليروبين قصدي. ماشي؟ طيب ميتابوليك فانكشنز اوف ذا ليفر، دي واحده. ميتابوليك فانكشنز اوف ذا ليفر: كربوهيدرات ميتابوليزم، جلوكونيوجينيسيس، وجلايكوجين، بيعمل لي ستور الجلوكوز على هيئه جلايكوجين، وريليز ستور الجلوكوز تاني للسيركيشن عن طريق الجلايكوجينوليسيس. كل ده كلام عارفينه. بروتين ميتابوليزم، سينثيسيس اوف نون اسينشال امينو اسيد. طب ليه؟ انا افتكرها، طب ممكن يجيب لي في الامتحان اسينشال اكتبها له. الغباء ده. طب ما هو الاسينشال هي ليه اصلا اسينشال؟ عشان بجيبها من بره، هي مش بتتكون في الجسم، لكن الليفر بيعمل لي نون اسينشال امينو اسيدز. طيب سينثيسيس بلازما بروتينز عارفينها برضو، اللي هو الالبومين اللي كان لسه ماسك البيليروبين من شويه. ليبيد ميتابوليزم، بارتيسيبيت ان فاتي اسيد اوكسيديشن عن طريق الانسولين برضو. والسينثيسيس اوف لايبوبروتين وكوليسترول وفوسفوليبيد. اللايبوبروتين مين اللي كان بيكونهم؟ الكايلومايكرون. لا، الكايلومايكرون كان بيتكون في الانتستينال سيلز. اللايبوبروتين اللي كان بيعملوا ال دي ال والاتش دي ال والكلام ده. طيب كل ده هيعمل كده خلصنا الفسيولوجي كله. المحاضره دي ما كويس ان احنا ما طولناش فيها قوي، بس وبالتوفيق يعني كده خلصنا.